نقول عسى الله يحفظ الكويت، ودائما عندما نتحدث عن انتخابات هي بالنهايه يعني مؤشر جيد للديمقراطيه وللانجازات في مساله الديمقراطيه في الكويت. نتمنى تطوير هذه عمليه الديمقراطيه باذن الله تعالى. ايضا مشاهدينا الكرام، اليوم البعض يقول 5 مقاعد يا معود وانتخابات تكميليه ايش نبي فيها؟ لا، 5 مقاعد اليوم قد تغير من واقع موجود. لو نائب واحد بالإمكان يغير واقع موجود بغض النظر. اليوم النائب الواحد يقدر يستجوب رئيس الوزراء، يعني فلديه القدرة على مسألة أن هذا النائب اللي راح يصل للمجلس لديه القدرة في التعامل وتغيير لو شيء بسيط من هذا الواقع. هذه شغلة. الشغلة الثانية، يجب في 26/6 أن يكون هناك أيضا دور للناخب في مسألة الحضور والإدلاء بصوت اللي يعتقد أن هذا الشخص في مصلحة الكويت، وهذه قضية جدا مهمة لازم اليوم الناخب يركز فيها. لا تقول والله لا الأمور ما يمكن تتصلح، أنت اللي تشوفه قد يحرك ولو شيء بسيط. حاول أنك يوم الخميس في تاريخ 26/6 تقوم في دورك الوطني بالإدلاء بصوتك لمن يستحق.